ما يمكنش، شحال ديال المغاربة كاينين هنا. وانا جيت لهنا من 1956، 67 عام. 38 عام. 36. عام 97. 2003 جيت، هذه 20 عام. مقيم هنا هادي 30 عام. فاس. فاس. انا ولد فاس، حي واد فاس، dédicace الدراري ديال واد فاس. مدينة فاس، طريق عين شقف. اخويا الحبيب، هنا راه كلشي فاس تقريبا، السنطه هذه كاملة فيها غير فاس. انا فاسي من فاس. تبارك الله على المغاربة ديالنا حاكمينها. 67 عام، واش نقولوا مغربي ولا ايفواري؟ تبقى مغربي، الروح ديال الوطنيه، والله الوطن الملك تيبقى في الدم ديالك حتى تموت. النصيحة اللي غادي نوجهها للمغاربه: ياخذوا contact مع المغاربة اللي كاينين هنا في ابيجان. حاولوا ما امكن باش يديروا les vaccinations. واحد عبد المغرب واحد الصورة زوينه، حيت كاينه علاقة ما بين المغرب والكوت ديفوار. ما يخرجوا من تما حتى يعرفوا فين غيجلسوا، لان غيجيو لهنا غادي يباتوا في الزنقه، بالاخص ديك سان بيدرو. المغاربة مرحبا بهم هنا عندنا في ابيجان او في سان بيدرو. اللي قارنا بين المغرب والكوت ديفوار في الاثمنه. الغلا هنا لان ما تينتجوا والو، كلشي تيجيبوه من على برا. السميك هنا سيدي ب 1699 درهم. فرق كبير بزاف. التجارة هنايا مزيانه ممتازه. ايوا تساسنا. بلاد الحمد لله ولافه. تادابتينا مع les Ivoiriens. وناس طيبين. بزاف ديال الشركات المغربيات اللي جاو لهنا. فهمت، ندير l'électroménager. كما قال والاس، العاصمة ديال المغاربة في ابيجان هي تريزفيل. السلام عليكم. السلام. واش مغربي ولا ايفواري؟ شوية شويه. راه بحال كدور في فاس، الجلاب، البلغه، الصباط، الطربوش. هذا الحي هذا اسمه تريشفيل، كاين في ابيجان. الشارع بالضبط راه ديال المغاربه، حكمه فاس.